راه واحد عرف بلي راه في السوق، راه جايب 10 les conteneurs في ديك الحاجة نتاعك، ماشي غادي يهرسك، ماشي غادي ياكلك في ال marché. واش ضروري باش importer السلعة للمغرب خص يكون عندك راس المال اللي كبير؟ هذا سؤال زوين، هذا سؤال زوين. بزاف كيسولوني، كيقول لي بلال، انا في راس مالي واحد 5000 درهم، 3000 درهم، باغي ن importer السلعة نتاعي من الشينوا. انا كنشوف، انا personnellement نقد نكون غلط، ما يمكنش. علاش؟ انا نعطيك des mots techniques من ناحية l'importation، ماشي زعما شي حاجة اللي هي باغي تسلك، لا. كنتعلم l'importation، راه خصك فلوس، راه خصك فلوس، راه ماشي شي حاجة اللي قليله. يعني اول على واحد 10000 درهم الفوق، 10000 درهم الفوق باش تعلم، 10000 درهم. ولكن باش تربح خصك واحد ال budget اللي كبير، فهمتي؟ اللي كبير، يعني كندوي على 50000 درهم الفوق. كيفاش؟ انا نشرح لكم الامور باش تفهمني نتايا. مثلا انت عندك واحد ال produit X، خصك COC نتاعو، ياك؟ باش انت دير COC نتاعو خصك على الاقل واحد 2000 درهم، 2000 درهم، 3000 درهم، 4000 درهم، على حسب ال produit. مثلا ال transitaire تا هو خصك مثلا واحد 2000 درهم الفوق ولا 1500 درهم. هاد الامور هادي راه مازال ما بديتي، فهمتي؟ مازال ما بديتي. كاين بزاف ديال les détails اللي راهي زايدين ثمن. نزيدك واحد الحاجة واحدة اخرى. دابا مثلا نتايا خدام على شي produit اللي consommable، شي produit اللي consommable اللي كيتحرك دغيا وكيتباع دغيا، باغي تدخلو نتايا مثلا شي papier، ما عرفتش، الميكا ولا شي حاجة بحال هكا، شي حاجة اللي كت consomma دغيا دغيا. راه نتايا جا عندك واحد راس مال 10 درهم، باغي تهبطها نتايا، راه واحد عرف بلي راه في السوق، راه جايب 10 les conteneurs في ديك الحاجة نتاعك، ماشي غادي يهرسك، ماشي غادي ياكلك في ال marché. باش تكون واقعي، يعني باغي ت importer، اول حاجة كون مخصص شي حاجة، تكون عندك واحد البريكه اللي تقدر تبدا بها. وديما كنصح الناس بلا ما تبدا، بدا بواحد ال quantité اللي صغيرة غير باش تعلم. تعلم، après غادي يبان لك الطريق وتما كتبقى تكبر ال budget نتاعك. ولكن مثلا تقول لي انا عندي 5000 درهم، 6000 درهم باش نبدا، يمكن.